الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. أحسن نداء وأحسن استماع وأحسن رد على الغناء هو هذا. الله أكبر. الله أكبر ولا أكبر سواه. اللهم ارفعنا بالإسلام. اللهم ارفعنا بالإسلام وانفعنا بالإسلام. اللهم ارفع عنا البلاء. اللهم أخرج هذا الوباء من بلادنا. اللهم احفظ أحبتنا وأولادنا وأمهاتنا وآبائنا. اللهم احفظ جميع المسلمين. اللهم احفظ المسلمين قاطبة يا رب.